خذوا لكم، خذوا المنجوسات. صح صح. لا خذ خذ. انا ودي مردغان. هلا بجيب لكم على بردغان، خلص كده. انا ابي بردغان. خلص هلا بجيب لكم وحده، ومثل ما لكم شايفين ما عاد حدا فات لعند مني على الدكانه، والبضايع عم تتكدس عندي. ايه انت ما هو الحق عليك، انت من يوم بطلت تبيع بدين الناس ما عاد لفت يمك. لك شو لنا ساعة من العيد ما عدت قدران بيع بالدين منوب انا. الحين شلون نقدر نساعدك؟ ها ها، هذا هو الحكي المفيد. عم قول لحالي طالما اهل الديرة ما عم يجوا لعند مني على الدكانه، نحن بنروح لعند منهم على البيوت. وكيف اروح لعندهم؟ ماني سل نوفل. وكيف اروح لعندهم؟ انا بعطيكم بضايع من عند مني من الدكانه، وانتم بتفتلوا على البيوت وبتبيعوهم. هذا انا ومهاوش نشتغل مثل مشاري. Impossible. لك لا طولوا بالكم، مين قالكم بدكم تكونوا مثل مشاري؟ لعاد نكون مثل من؟ انتوا رح تكونوا مندوبين مبيعات، بتروحوا على البيوت بكل ادب واحترام وبتعرضوا عليهم بضايعكم. ها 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 ها، مثل salesman. هاي هي salesman. هذه زينة. قلها قلها يا خلف، قلها، ما في شيء صعب على التعلم، قلها. ثاني شيء. يلا تعالوا لعند مني، مظبط لكم شوية هدمة هيك، شيء ابو راتب، شيء ناهي، شيء فوقاني على الاخر على الاخر. تعالوا مع عند مني، يلا. ابو راتب. تعال عند مني. شوف يلا. شوف ابو راتب.